فقشور الرمان تصلح كذلك. وأنا تكلمنا في الفقرة الثانية على أهمية قشور الرمان. هي فيها حمض الطنيك، الدباغ. حمض الطنيك هو المادة الدابغة، وهذه المواد الدابغة يعني أهميتها معروفة في التغذية، وهي معروفة حتى في الطبيعة أن الناس يدبغون الجلد بهذه المواد، وأن الرمان كان يستعمل لدباغة الجلد. معنى الدباغة أنه يطهر هذه. لما ندبغ هذا الجلد فنقضي على جميع الجراثيم، ولا يمكن لجرثوم أن يقترب من هذا الجلد، ثم أنه يعطيه لون يصبغ، هي صباغة وكذلك تطهير من هذا الجلد. فهو يطهر الجهاز الهضمي، أكيد يطهر الجهاز الهضمي. ولكن إذا استهلك الناس الرمان كفاكهة فليتركوا هذه القشور، لا يرمونها. ثم ممكن أن تستعمل مع الأكل. لما لا؟ مر نعم تستعمل. لا نعم، المذاق المر هو جيد. جميع الأشياء اللي مذاقها مر هي علاجية، هي جيدة للجسم. يعني الزيتون مذاقه مر، ويعني نوى العنب الداخلية مذاقها مر. نعم. والبلوط مذاقه مر. نعم. وكذلك الرمان مذاقه مر. يعني هذه الأشياء، السدر مذاقه مر، يعني لا يطاق. جميع الأشياء اللي مذاقها مر هي فيها جليكوزيدات، يعني هذه البوليفينولات وفلافونويدات بهذا المذاق المر. وهذه هي المواد الدابغة المضادة للأكسدة التي تحفظ الجسم. أن الله سبحانه وتعالى خلقها بهذا المذاق، يعني لينظر كيف نعمل معها. إذا تغافلنا عنها أو إذا رفضناها فسينقصنا شيء، لكن إذا صبرنا وتناولناها فسيكون طبعا خير كثير بالنسبة للجسم. قشور الرمان نعم ممكن أن تؤخذ مع الأكل، ممكن أن تستعمل حتى في الطاجين. لما يطبخ الناس هذا الطبيخ يعملوا قشور هذا الرمان. لماذا؟ لأنه هو ملون غذائي طبيعي. ملون غذائي، المرق يأخذ لون أحمر. وممكن يعملوه مع أي شوربة ولا أي عصير ولا أي شيء، ممكن يعمل مع قشور الرمان. لماذا؟ لأن المواد التي تتركز في القشور الرمان هي حمض الإيلاجيك، طبعا يكون في الحبوب الداخلية في الفاكهة، ويكون كذلك في القشور. حمض الطانيك بتركيز أكثر في القشور، وكذلك السابونين، مادة الكويرسيتين ومادة السابونين. الكويرسيتين والسابونين هي قوية جدا، هي مطهرات قوية. لماذا؟ لأنها تكون في قشور جميع النبات وجميع الفواكه، لأنها يدافع بها النبات، يدافع عن نفسه بهذه السابونينات وهذه الكويرسيتين، وكذلك بهذه الجليكوزيدات، يعني هذه الفلافونويدات والبوليفينولات. النبات يصنعها ليدافع عن نفسه، وهي تصلح للإنسان، يعني وهي تحمي كذلك جسم الإنسان من هذه الأشياء. صحيح أن مغلى يعني قشور الرمان نعم ينفع، نعم الناس لا يشتروا قشور الرمان فقط لما يأكلوا رمان، لا يرموا هذه القشور، ثم ممكن أن تيبس، أن تجفف هكذا تحت الشمس أو في الظل أحسن، لأن الشمس يعني تقضي على المواد الدابغة. أن تجفف في الظل ثم أن يخزنوها ويستعملونها، فهي جيدة. ليس قشور الرمان، حتى أوراق الرمان. شاي أوراق الرمان كذلك جيد، يعني الشاي أوراق الزيتون جيد، شاي أوراق العنب جيد، بشرط أن لا تكون الأشجار معالجة، وأن لا تكون قريبة من الحقول التي تعالج، باش نكونوا واضحين، يعني باش ما نعطيوش نصائح الناس يعني ممكن يعني يتهوروا مع بعض الأشياء. دكتور، هناك سؤال آخر: هل عصير الرمان يفيد في أمراض العيون؟ عليا بالعكس، كان عندنا في المغرب كان في الوقت ديال الرمان كيكون واحد الرمد. وهذاك الرمد كان يعزى الى الاطفال الذين ياكلون الرمان قبل النضج. هي عليا مقوله صحيح؟ لا، مقوله خاطئه، لان لا علاقه لها. لا يصلح، لان لا يقدر الناس على تقطير هذا الرمان في العين، لا يقدرون، لان نعم وقوي جدا. والاشياء التي تقطر في العين ليست كثيره، يعني ما عدا المقدونيس والعسل وأشياء قليلة هي التي تقطر. الكمأة كذلك، هذه أشياء تقطر في العين. مع هذه الأشياء فيجب أن لا يلعب الناس وأن لا يعبثوا بتقطير أي شيء في عيونهم، لأن العين حساسة جدا، ويعني لا تطيق المبيدات ولا تطيق تغيير الوراثة. ولكن الرمان هل هو يعني لا، ليس هناك أي مشكل، يعني حتى ولو قطروا ليس هناك أي مشكل، ولكن لا يفيد. لا يفيد لا يفيد. تقول سيدة: نشتري رمان من السوق، هناك ما هو كبير الحجم وهناك الصغير، فهل هو يعني
مغير وراثي؟ لا، ليس مغير وراثي الحمد لله. في المغرب لا زال ليس لدينا تغيير وراثي في ربما الرمان. هي رأس الشكل، هناك الكبير لا، في الرمان أنا يعني مع الأسف الشديد هناك أغراس تدخل من الخارج، خصوص أغراس الزيتون، ويجب ألا تغرس في المغرب، لأن هذا الزيتون لا يبقى 1000 سنة مثل الزيتون الذي غرس أجدادنا. فعلا. هذا الزيتون لا يصلح إلا 4 سنوات. وأنا ربما يغرر بالفلاحة المغاربة، ربما يغرر بهم، ربما يقال لهم أنه يعطي زيت أكثر، ولكنه بعد 4 سنوات يجب أن يقتلع. فلا نريد هذه الأغراس في المغرب. لدينا الحمد لله فلاحة مزارعين يعني أكفاء في المادة ويعرفون غراسة الزيتون، ولدينا زيتون بلدي، هذا زيتون بري طبيعي جدا، فليس لدينا أي مشكل احنا بالنسبة للغراسة. ولكن مع الأسف الشديد هناك موضة علمية أن بعض الأشخاص تعجبهم حقول العنب في إيطاليا ولا في إسبانيا، ويريدون مثل هذه الحقول في المغرب. ونحن لدينا أنواع من العنب لا توجد في أوروبا. لدينا عنب أحمر اللي كان في منطقة دكالة ولا في منطقة بركان كذلك، ولدينا عنب أبيض هذا في منطقة بن سليمان، يعني منطقة يعني البوزنيقة وبن سليمان حتى الهرهورة، يعني هذه نعم نوع جيد من العنب. ولدينا عنب مكناس، هذا العنب كان عندنا عنب جيد، عندنا العنب مراكش هذه اللي كنا نسموه الموسكا، يعني واحد نوع جيد للعنب السرير هذا اللي يطلع. يعني هناك العنب المعروش والغير معروش. عنب مراكش كان معروش، منطقة تنسيف كان من أغنى المناطق في العنب، ولكن مع الأسف الشديد الآن يريدون إدخال هذه الأغراس. فلا نتمنى ولا نريد يعني أن يغتر المزارعون والفلاحة المغاربة بهذه الأغراس، ويجب أن لا يغرسوا هذه الأغراس المستوردة. لدينا أغراس جيدة في المغرب نكتفي بهذه الأنواع، ولدينا أنواع كثيرة من الرمان تقريبا. اللي حسبت أنا شخصيا اللي حسبت أكثر من 14 نوع من الرمان اللي عندنا في المغرب الآن في الأسواق، وكان عندنا أكثر من 38 نوع في المغرب من الرمان على هذا الاستعمار. وكان عندنا المغرب عنده نوع ينضج في شهر 8 قبل شهر 8. الرمان يدخل السوق، عندنا نوع يعني في هذا الصغير الحجم هو ينضج في آخر شهر 7 يكون جاهز للأكل، رغم أن الرمان هو خريفي، هو في شهر أكتوبر عاد يوصل للسوق. ولكن عندنا في المغرب البلد الوحيد اللي فيه برتقال طول السنة، البلد الوحيد اللي فيه جميع أنواع التين والعنب والرمان تكون في المغرب. ولكن مع الأسف هذه الأهمية، لأن إذا كنا نتكلم عن مغرب أخضر ونتوق إليه ونتمنى أن يكون هذا المغرب الأخضر، فلا يكون مغرب أخضر هكذا بالكلام هكذا. فيجب أن نغرس الأرض لأنها غير مغروسة. الأرض في المغرب لو غرست بهذه الأشجار لكفينا قارتين من هذه الفواكه. نعم، وهي فواكه لا تعطي أي شيء. مع الأسف يعني هذا سؤال جيد، ليس مغير وراثيا. هذه السيدة اللي كتسأل على الرمان ليس مغير وراثيا، ولكن بعض المناطق بدأ الفلاحة يعالجون الأشجار بالنحاس، يعني المبيد الذي يعالجون به الزيتون. بعض الفلاحة بدأوا يرشون أشجار الرمان وهي لا تحتاج يعني معالجة، فقط في الوقت يعني في فصل الشتاء يجب أن يعني تقطع هذه الأشجار الزبير، خصهم يزبروها وتسقى يعني وتسمد بسماد عضوي ولا شيء، ولكن تسقى جيد ثم تزبر، لأن لما تجرح فهذه الحشرات لا تأكل هذه المناطق التي تزبر لأنها تكون مرة جدا وقوية. يعني لما يبدأ في التبرعم الأشجار في التبرعم لا يمكن أن يقضي عليه أي حشرة. هو الرمان يدافع عن نفسه، شرط أن يكون مسقي جيد، أن يكون كمية الماء كافية. إذا كانت كمية الماء كافية فهذه البرعمة ستغلب على يعني هذه الحشرات ولا يمكن أن تنال من هذه الأشجار. ولكن مع الأسف أصبحنا كما قلت موضة علمية، هي موضة علمية لا أساس لها من الواقع الحقيقة. هي موضة الفلاحة دائما يتوقون إلى هذه الموضة العلمية. حتى معدات الزراعة الآن التي نحرث بها الأرض الآن الناس بدأوا يستعملون هذه الآلات الزراعة التي تزرع القمح في الأرض، وهي يجب أن لا تكون. يجب أن نزرع القمح بالزرع العادي ثم نحرث نقلب الأرض لنغطي هذه الزراعة. ولكن أنا قلت موضة علمية فقط. سيأتي الوقت الذي سيرجعون فيه إلى المحراث الأول. لماذا؟ لأن عليهم نحن نتبع هذه التقنيات، لأن هناك أشخاص يعني يتوقون إلى هذه التقنيات. ولكن لو علمنا قوة المغرب في الزراعة
نعم. نحن علمنا الأندلس، علمنا إسبانيا الزراعة وغرسنا الأشجار في هذا العالم، لكن أن نعلم هذه القوة يجب أن تكون لدينا ثقة في أنفسنا، ويجب أن نعلم هذه القوة أننا أقوياء في غراسة الأشجار في المغرب. المغرب أقوى، نحن أقوياء في الزراعة، نحن أقوياء في الإنتاج، فيجب أن نحترم إنتاجنا وبذورنا وأغراسنا وطور تقنيات إنتاجنا. نحن لدينا تقنيات، جميع التقنيات الآن المستوردة التي ستدخل إلى الحقول المغربية ستنعكس سلبيا على الإنتاج المغربي. ونحن بلد أخضر، يجب أن ننتبه لهذه الأشياء. لا نريد أغراس زيتون ولا رمان ولا نخل تعطينا ثمار لمدة 4 سنوات كالأبقار. يعني أدخلنا أبقار تعطي الحليب 4 سنوات، كانت لدينا أبقار تعطي الحليب 35 سنة. ولكن يجب أن ننتبه لهذه الأشياء، لأن يعني وهذا السؤال في محله. إذا يعني بقينا على سياسة استيراد الأغراس سنستورد أغراس مغيرة وراثيا، سنستورد أغراس مغيرة وراثيا، يعني إن عاجلا أو آجلا. نتمنى ذلك يا دكتور. سؤال آخر، هل يمكن تخزين حبات الرمان في المجمد؟ ربما هناك ناس يريدون أن يتذوقوا الرمان طبعا لأحبابهم في الخارج يخزنونه، أنا لا أدري، ربما. نعم، ممكن أن نضعه في البرودة ولكن في المجمد لا، لأن الفواكه كلها لا تتحمل التجميد. ممكن علينا أن نأخذ حبات الرمان، يعني أن نزيل هذه القشور ثم على شكل حب، هذا الرمان على شكل حب، ممكن أن يبقى في المجمد، ليس هناك أي مشكل، ليس هناك مشكل، ممكن يبقى في المجمد. ولكن يعني في حالات قصوى كما قلت، يعني إذا كانوا الناس يعني في الخارج ولا يريدون الاستفادة من هذا الرمان أو شيء من هذا القبيل، نعم. أما الرمان في المغرب يبقى 4 أشهر وهي كافية لكي نستفيد منه. وبعد الرمان يدخل البرتقال. بعد البرتقال تكون البقول الخضراء، وبعد البقول الخضراء يكون التين والعنب الأحمر، ويكون صفرجل، ويكون أشياء هذه، ويكون الصبار، تين الشوكي، هذا التين الهندي. احنا ليس لدينا مشكل، احنا في المغرب في المشكل ديال التنوع، ان الله سبحانه وتعالى نوع لنا سبحانه وتعالى، يجب ان نشكره على هذه النعمه، ان الله نوع لنا كل شيء، وانه يعني سبحان الله آتانا من كل شيء في هذا البلد. لا ليس لدينا مشكل احنا في التخزين ولا في الاستيراد. نعم. سائلة تقول، هل قشور الرمان إذا جففت وسحقت نافعة لسوء الهضم؟ علي لماذا سوء الهضم؟ لا أدري. لا تنفع لسوء الهضم مع الأسف الشديد. لماذا؟ لأن مكونات حمض الطانيك هذه هي تكبح البيبسين، اللي معروف علميا أن جميع الأشياء اللي فيها حمض الطانيك هي تكبح، هذه المواد الدابغة تكبح البيبسين، مكون البيبسين، هي لا تصلح. ولكن لماذا الناس يريدون وصفات؟ لماذا هذه الأشياء؟ لماذا لا يعيش الناس يعني عيشة عادية بدون اختراع وصفات واختراع خلطات وهذه الأشياء؟ الله علم الإنسان كيف يعيش، علم الإنسان كيف يعيش، وعلمه القدر الذي يعيش به. فالنساء دائما يريدن الخلطات والوصفات. قشور الرمان ممكن أن توضع مع الأكل، نعم. ليس هناك شيء يحفز الهضم إلا إذا امتنع الناس عن تناول المواد الصناعية، لأن المواد الصناعية محملة نعم. ألا يطبخوا في الألمنيوم، ألا يطبخوا في مواد التeflon، ألا يأكلوا في البلاستيك، ألا يتناولوا مواد صناعية فيها الميلانويدات وفيها الأكريلاميد وفيها البيروكسيدات، وأن لا يطبخوا بالشيء أو القلي هذا، ثم أن يطبخوا بالمرق بزيت الزيتون في الطين، أن يأكل أكل طبيعي ثم سيهضمون. ليس هناك أي مشكل، لا يحتاجون أي شيء. أما إذا كانوا يشربون مشروبات غازية ويأكلون حلويات وبسكويتات ويخلطون الأكل، فهؤلاء ليس لديهم هضم، وليس هناك حل. يريدون أن يحفزوا هذا الهضم، يجب أن لا نسرع الهضم. هذه نصيحة قل من يفهمها. يجب أن لا نسرع الهضم من فاكهة الرمان. نعم. هناك من يريد أن يسرع الهضم، يجب أن لا نسرع الهضم. الهضم يجب أن يأخذ وقت. يعني هناك من يشرب بعض المشروبات كي يسرع هذا الهضم، وهذا خطأ. لماذا؟ لأنه إذا سرع الهضم سيعطي للجسم هالة كبيرة وكمية كبيرة من هذه الاقتياتيات للجسم لا يتحملها، خصوصا الأشخاص اللي عندهم السكري لا يتحملون هذه الهالة وهذه القوة من الطاقة في الجسم. وهذا هو المشكل. يجب على الهضم أن يأخذ وقت. إذا كان لحم أو مرق أو نشويات يجب أن لا يأكل 5 ساعات على الأقل. على الأقل 5 ساعات.
أما الذي يسرع الهضم ثم يأكل ويسرع الهضم ثم يأكل فطبعا هذا سيصاب بأمراض خطيرة يعني، وعلى الأقل المعدة ستتسع وسيكون هناك مشكل. هذه يعلين قشور الرمان، يعني تقريبا الأسئلة كلها حول قشور الرمان. لماذا؟ لأن الناس يميلون إلى التعشاب، يميلون إلى العلاج، إلى الوصفات، إلى الأعشاب، وهكذا لأنهم اعتادوا هذه الأشياء. ولكن النظام الغذائي يجب أن نبقى في النظام الغذائي، وأنا أقول النظام الغذائي الطبيعي كافي لتجنب جميع الأمراض، وكافي أن يعود الجسم إلى أصله حتى ولو كان مريض. كافي النظام الغذائي الطبيعي والأكل في الوقت، وقلة الأكل، والطبخ الجيد، مواد طبيعية، وعدم الأكل في الليل، وعدم الأكل بالسرعة، وعدم الأكل في حالة الضجر والقلق، وشرب الماء. ولا ليس هناك مشكلة أنه يعيش، ممكن للشخص أن يعيش بسلام. إذا شكرا لكم دكتور على كل ما تقدمه لنا من نصائح، ونشكرك أيضا على سعة صدرك وغزير علمك.